بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد، أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فعلمني شيئا أتشبث به. وفي لفظ قال: ولا تكثر علي، يعني رجل كبير في السن، أحتاج شيء تعطيني إياه مختصر أحافظ عليه. قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. وأخرج الترمذي من حديث أبي الدرداء وغيره رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. الذكر أيها الأحباب طمأنينة وراحة وانشراح وسكينة وهدوء بال. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أيها الكرام، الذكر حياة للقلب، كما أن عدم الذكر موت. لذا جاء في حديث أبي هريرة في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. فالذاكرون الله هم السباقون في ميدان السير إلى الله تعالى. في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. ومن أحب شيء داوم على ذكره. تأملوا حياة الناس، من يحب المال يكثر من ذكر المال، اللي يحب العقار يتكلم في العقار، اللي يحب الوظيفة والمنصب والجاه يتكلم به، واللي يحب الله يكثر من ذكر الله. لذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام مداوم على ذكر الله، كان كثير الاستغفار. يقول أبو هريرة: كنا نعد للنبي صلى الله عليه وسلم في المجلس أكثر من 1000 مرة يستغفر الله، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قد غفر له من ذنبه ما تقدم وما تأخر. لماذا؟ لأنه أحب الله وتعلق به. فالذكر أيها الأحباب تعلق وقرب من الله تبارك وتعالى، والذكر سبب لتفريج الكروب. لذا جاء في الحديث أن دعاء الكرب: لا إله إلا الله العظيم، لا إله إلا الله الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. هذا سبب تفريج الكرب. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعوة ذنون ما دعا بها مكروب إلا استجاب الله دعاءه. فالذكر أيها الأحباب شيء هين يسير سهل، يستطيع كل أحد، يستطيعه العاجز ويستطيعه القادر، والمريض والصحيح، والرجل والمرأة، والكبير والصغير، شيء سهل. لكنه عند الله تعالى في الميزان له مكان عظيم. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: كلمتان خفيفتان على اللسان
حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هذه الكلمات كم تأخذ من الإنسان؟ ما تأخذ شيء، لكن ما يوفق لها إلا من وفقه الله. الذكر كله كم يأخذ من الإنسان؟ ما يأخذ شيء، لكن ما يوفق له إلا من وفقه الله. لا بد الإنسان أن يكون لسانه رطب من ذكر الله. من قال لا حول ولا قوة إلا بالله غرست له نخلة في الجنة. كم يأخذ منك لا حول ولا قوة إلا بالله؟ نصف ساعة كم تقول فيها؟ 10 20 زد، والله أكثر. كل واحدة بنخلة. خلك تأخذ في اليوم 1000 نخلة في الجنة. إذا ضمنت نخلة في الجنة فأنت قد ضمنت الجنة، لك ملك في الجنة. إذا أنت تضمن الجنة بهذا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ليلة أسري بي لقيت إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام فقال: يا محمد أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة قيعان طيبة التربة خصبة التربة، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. كل واحدة تقولها لك في الجنة بها شجر. إذا قلتها في اليوم، في اليومين، في الأسبوع، في الشهر، قد تخرج في الجنة ببساتين. وفضل الله تبارك وتعالى عظيم. ومن يتأمل حال الإنسان يجد أنه مرتبط بالذكر في يومه وليلته. عند الاستيقاظ من النوم ذكر، الصباح ذكر، المساء ذكر، بعد الصلوات ذكر، عند النوم ذكر، عند اللباس، دخول المنزل، الخروج منه، دخول المسجد، ركوب الدابة والسيارة، اللباس، خلع اللباس، مرتبط بالذكر في كل أحواله. والإنسان أيها الأحباب ضعيف، يحتاج إلى شيء يحفظه، ولا حافظ للإنسان بعد الله تبارك وتعالى إلا بذكره سبحانه. فكلما داوم الإنسان على الذكر كلما كان هذا الذكر حرز وحفظ له من الشيطان. الذكر أيها الأحباب كثير، ومن أعظم ما يجب على الإنسان أن يلازمه القرآن الكريم. فالقرآن هو من أعظم ما يذكر الله تبارك وتعالى به. فالقرآن هو كلام الله الذي تكلم به سبحانه حقيقة. والقرآن أيها الأحباب أتى به معجزة خالدة من قيام الساعة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. من يحفظ القرآن في صدره ويعمل بهذا القرآن، أتظنون أن الله تعالى سيخذله أو سيتخلى عنه أو سيتركه؟ لا أبدا. من حفظ القرآن حفظه الله تبارك وتعالى بهذا القرآن. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، كل حرف بحسنة، والحسنة ب10 أمثالها إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. لو قرأ الإنسان في يومه مثلا وجه أو وجهين أو 3 ما تيسر، لا ينقطع عن القرآن، كم له من الحسنات. وكلما تلذذ الإنسان بالقرآن كلما اقترب من الله. يقول عثمان رضي الله عنه: لو طهرت قلوبكم ما شبعت من كلام ربكم. كل ما قرأ الإنسان القرآن يتجدد، كل ما قرأه الإنسان اقترب من الله، وكل ما قرأه تلذذ به ووجد فيه من المعجزات ومن القصص ومن الأحكام ما يقربه من الله تبارك وتعالى. أيضا مما ينبغي للإنسان أن يداوم عليه وأن يكثر منه التوحيد. فما تقرب أحد إلى الله تبارك وتعالى بمثل توحيده وإفراده بالعبادة. فالله تبارك وتعالى أغنى الشركاء عن الشرك. إن الله لا يغفر أن يشرك به
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ويقول في الحديث القدسي: يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي، بشرط تحقيق التوحيد. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. لذلك كان ينبغي أن يكون من أعظم ما يعظم الإنسان به ربه أن يداوم على التوحيد. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، لأن أقرب ما يكون إلى الله تبارك وتعالى الله ينزل في يوم عرفة. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. لو داوم الإنسان، لو شغل الإنسان نفسه بهذه الكلمة عن كل مسألة أعطاه الله أفضل ما يعطي السائلين. لذلك جاء في الأثر قال: من شغله ذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. فمتى ما داوم الإنسان على ذكر الله حفظه الله، ومن أكثر من ذكر الله أحب الله، ومن أحب الله أحبه الله تبارك وتعالى. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لذكره وشكره وحسن عبادته، وأن يجعل ألسنتنا رطبة بذكره سبحانه، وأن يجعلنا ممن يحب الله ويحبه الله، وأن يوفقنا وإياكم للمداومة على ذكر الله تبارك وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.